هلا بيكم فيديو جديد. فيديو اليوم شوية مختلف. فيديو اليوم انه عن محل الجودويل. هذا المحل صار لي هواية اشوف فيديوهات عنه الفترة الاخيرة. الفيديوهات انه يشترون الناس غراض منه ويبيعوها اونلاين، وحسب ما يقولون يقدرون يطلعون ارباح من هذا السوق، لانه الغراض اللي يلقوها هنا باسعار جدا رخيصة. فقلت خلي ادخل اليوم، اجي لهذا السوق وادخل واشوف بنفسي هاي الاسعار، هل هاي الاسعار صحيحة رخيصة هنا، وانه القاها اونلاين بالفعل اضعاف وممكن تسوي فلوس من هذا المكان. فخلينا ندخل سوا ونستكشف هذا المكان. طبعا هسه احنا هنا بداخل المحل. هاي طبعا هنا الاسعار 19 دولار. طبعا اكو نوعيتين هذا السوق، اكو النوعية انه شنو، انه تاخذ وعلى الوزن، واكو لا تشتري الغراض باسعارها. بس مثلا نشوف هذا تلفزيون RCA 39 دولار، اصلا هاي الماركة ما معروفة. افلام، كراسي، هاي اللوحة هم ولا هذا هو 12 دولار 99. طبعا ذني اقدر اشوف اسعارهن اني اونلاين واشوف شو اسعارهن راسا، فاسوي لها scan بالتليفون الثاني واشوف شو اسعارهن. شوف قلاصات، مواعين. هذني المواعين 1 2 3 4 5 6 بدولارين 99، 3 دولارات. جداري، لوحات. أكثر شي هو الهدوم موجودة بيه. شوفوا هاي الجرايد القديمة. القديمة الجريدة هاي، باعوا جريدة هاي شي 1926. أنا كنت ناس وايد تحب هاي السوالف تخليها، وبصراحة هي حلوة، تعجبني. شغلات قرطاسية، حبر مال طابعة، كفرات مال تليفونات. جو طوبات مال بولينج. بصراحة الأسعار مو رخيصة مثل ما يقولون الناس، ويقدر يشتري منها ب10 ويبيع ب100، ماكو هيك شي بصراحة. الشغلات حتى مستهلكة. طبعا هذا فرع من الفروع، مو معناها كل الفروع هيك، بس مدى أحس هذا الشي اللي يقولون عليه. تعال نشوف هاي المسجلات وشغلات هنا. هسه مثلا هاي مال شنو؟ هذا amplifier مال جيتار ب19 دولار. هذا بصراحة سعره زين. 5 دولارات 99. هذا sound bar. ايش سعر هذا ال sound bar؟ سعره 29 دولار والجديد ب50. هاي ثرامات مال ورق ب12 دولار، ب19 دولار، يعني اسعارها مو رخيصة بصراحة. يعني ما اعرف، انا اشوف فيديوهات حسيت راح تسوي ثروة هنا، بس بصراحة ماكو. هاي هنا مجففات مال الشعر. هاي دريلات، بس هذا ب14.99. هذا كهرباء مو battery، يعني هذا الجديد مالته ب25، ب30 دولار. يعني انت تشتري ويا ال tax بيش تبيعه؟ هذا شنو؟ هذا راوتر. هذا الراوتر بيش؟ هذا الراوتر ب24 دولار. هذا زين مالت هم بيش تبيعه؟ يعني هذا مالته برا جديد ب50، 55 دولار. هذا ب12 دولار ال hub ال Netgear الجديد مالته، ما اعرف ايش يطلع، بس هم تقريبا سعره ب35، 30 دولار. يعني بيش تبيعه؟ يعني عندك انت ضريبة. هذا washer pressure. شنو؟ 5.99، heads up display. هذا router Netgear ب7 دولارات. بصراحة هذا 8 دولارات. هذا زين بصراحة. هسه حنشوف سعره اونلاين بيش. هسه مثلا هذا الراوتر بيش سعره؟ هنا قلنا ب8، خلينا نشوف مالته، خلينا نشوف ايش هي سعره. يابا سعره ب127 دولار، وهذا سعره هنا. هاي خوش بصراحة، هاي خوش شغلة. سعره ب8 دولارات وسعره ب127 دولار. خلينا نشوف مثلا هذا الثاني بيش سعره. هاي خوش شغلة هنا، نسوي له dismiss. هذا سعره هنا 29 دولار، 30 دولار. خلينا نشوف ايش قد سعره اونلاين. سعره ب64 دولار، تقريبا الضعف، شي كلش حلو. مثلا والله اكو شغلات حلوة، بس انا راح اخذ هذا وراح احاول ابيعه واشوف والله ينباع لو ما ينباع هيجي سعر. فراح اخذه، راح اعرضه للبيع ونشوف يطلع لنا شي سعر لو لا. هذا شي فادنا. نشوف والله ها عندنا هاي كلش زينة. هاي اليو بي ان تي، هاي اليو بي ان تي، هاي access point، هاي فتشي فتشي فتشي، هاي كلش غالية. سعرها هنا بيش سعرها هنا؟ خلينا نشوف سعرها. سعرها يا الله 9 دولارات. سعرها فتشي 9 دولارات. هاي تقريبا انا حسب ما اعرف يطلع سعرهم كلش غالي. هسه راح نكتبها بال search وراح نشوف ايش قد هاي سعرها. قلنا هنا نبي سعرها ب9 دولارات تقريبا. راح نشوف كتبناها اونلاين، راح نشوف ايش سعرها. سعرها هياتها ب117 دولار. تشوفون سعرها 117 دولار. يعني هاي تاخذها تبيعها ب40 دولار مثل السلام عليكم، تجيك 30 دولار بجيبك. هاي حناخذها هم بصراحة خوش شغلة. راح. رجعت جبت عربانة وجيت، لانه اسعاره هواية يعني رخيصة. وهاي معلومة، فعلا ممكن تحصل هنا شغلات باسعار جدا جدا رخيصة وتبيعها اونلاين باسعار اغلى. فهسه عندنا ذني شغلتين، واحدة اخذناها 9 دولارات، هو هذا سعره ب8 دولارات، لقيناه سعره 80 تقريبا. هاي سعره لقيناه ب10 دولارات، نبيعه ان شاء الله سعره 155، فاحنا عفوا 117 دولار. هسه عندنا هاي الشغله اللخ لقيتها، نشوف شنو هاي. هاي لقيناها مال قهوة، سعرها ب3 دولارات و99. خلينا نسوي لها scan ونشوف ايش سعرها. نسوي لها scan هسه ونشوف ايش سعرها تطلع اونلاين. هسه هاي احنا نسوي لها scan. هاي سعرها ب16 دولار و43، يعني اذا تبيعها ب10 هم تربح لك فد 5 بعد ال tax وهاي السوالف، يعني زين. نشوف مثلا هسه هاي شواية، لا، هاي مستخدمة ما تفيد. نشوف والله بعد شكو. هاي خلاطات، هاي سوالف ما تفيد، بس هاي الشغلات هنا مال الالكترونيات زينة بصراحة. خلينا نشوف. هذا هذا شنو هي؟ الضوء، هذا ضوء LED light. خلينا نشوف سعره، هذا شقد سعره. بس هذا شنو؟ لازم نعرف اول شي، نسوي له search ونشوف والله شقد سعره هذا. بصراحة لازم اسوي له search واشوف شو سعره هذا، بس هذا اخذه لانه سعره ب14 دولار، ناخذه، اللي ما يعجبنا نرجعه. بعد شنو مثلا اكو؟ شوف شغلات حلوة. sorry، هاي عندنا شاشات مال كمبيوتر ب14 دولار، هذا كمبيوتر كامل. شاشات مال كمبيوتر ذني شلون اسعارهن؟ هاي ساعاتهم، كيبوردات، راوترات. هذا ال TP-Link cable modem. هذا بس cable modem، هم نشوف سعره. هذا سعره ب29، شفناه، لا مو كلش. هذا شنو؟ هذا router Cisco سعره ب7 دولارات. هذا اعرفه بصراحة يا موديل، ما يصير هيك شكله. هسه نشوف هذا ال Cisco شنو موديله ونشوف شقد سعره. كاتبين عليه الموديل مالته؟ ما كاتبين عليه الموديل مالته. لو ناخذه ونشوف، لو نشوف شو نسوي. فخلي ناخذه، واذا هم ما اشتغل بعدين نشوف سعره اونلاين مالته بيش. هذا card WiFi، هذا قليل بعد ما حد يستخدمه عندهم، يعني لازم تشوف الشغله الناس تستخدمها هم. هذا شنو؟ هذا TP-Link. Hygiene. هذا adapter شده لل مالتك الكمبيوتر، اذا مالتك ما بي wireless، لو ال wireless مالتك خرب ويسحب لك يقوم. هسه بنشوف سعره هذا بيش. هاي. وهاي الشغلة جديدة بعدها ب24 دولار. هذا frame ياخذ الصور، ياخذها من الانترنت ويعرض لك الصور مالتك اللي تريدهن. سعره ب 24 دولار. هسه هم نشوف السعر هذا. هذا شنو؟ هذا تليفون، هذا بروجيكتور مال كريسماس، ما يفيدنا. هاي بروجكتات LED light، يعني كلش حلوات ومرغوبات. بصراحة شغلات جدا جميلة وجدا حلوة، وبالفعل ممكن تسوي فلوس هنا. هذا شنو؟ هسه حصور لكم بالتفاصيل الغراض ايش قد اسعارهن طلعناهن. هذا مال كهرباء يربط. بصراحة شغلات جدا مميزة. هذني شغلات اللي اخذناهن، راح نشوف اسعارهن ايش قد، على مود اذا عرضناهن نبيش. هذا شنو؟ light بيشي، هذا حلو. light العلم، لايتات القديمة. large TV wall mount، هاي مال التلفزيون ثبت. شوف هسه هذني الفلاشات، هذا 4 جيجا، 4 جيجا سعره ب3 دولارات. هذا هم يجي لان ينباع بخوش اسعار، وهاي نوعية مو سيئة، جيدة. فيليب، يعني بصراحة اكو شغلات حلوة. هذا هم light. طبعا هاي معظم الناس اللي هي شنو تتبرع بيها، و يعني ناس ما تحتاج غراضها تجي تعطيهم اياها تذبها، ناس ما تعرف مثلا قيمتهن يخلوها هنا، هنا يجون ينظفوهن ويرتبوهن وهيجي ويعرضوا لك اياهن. الزين زين، المو زين مرات يشمروه او يخلوه هنا، هم ينباع بسعر كلش قليل. طبعا عندنا اللايتات خوش بس مو زين، يعني يستخدم كهرباء كلش قوي، فبصراحة ما حد يرغب بيهن. مثل هاي الضوء مال المطبخ او مال الحمام او مال الممر. شنو هذا؟ I think هذا solid state dip meter. هاي شنو؟ هذا شنو؟ هذا drill قديم، شحن، كوسرات، ضوء اشكال الوان. هذا لاسلكي مال شرطة، هواي هواي سوالف. هسه بس خلينا نشوف سعر هذا والله بيش. خلينا نجيب شيكه بالتليفون الثاني. اعطيني، خليني افتح جوجل. جوجل هسه مثلا خلينا نشوف هذا ايش قد سعره. هذا كلاسيك 10 FHD كلاسيك. okay، WiFi cloud photo frame. okay، هذا جد، هذا 10 انش لو جد؟ اي هذا يمكن 10 انش. خلينا نشوف والله سعره ايش قد سعره والله. فتحته بالامازون، هذا بالامازون فتحته 149 دولار، وهنا سعره ب24 دولار و99. يعني إذا تبيعه ب50 ترى رابح لك خوش سعر بيه. قلنا هذا ال WiFi ال adapter هم حنشوف ايش سعره. نشوف ايش سعره هذا ال WiFi adapter. خلينا نكتب عليه، يا نكتب عليه TP-Link. AC. 1900. شو اسمه؟ Dual، نفس الكلمة، عمود نشوف السعر يطلعنا بالضبط. Dual brand، حاول اكتب نفس هذا، dual band USB adapter. حاول اكتب نفس الشيء على مود شنو؟ على مود يطلع لي نفسه بالضبط. هسه هذا سعره هنا بيش؟ خلينا نشوف سعره بيش هنا. سعره ب7 دولارات. هذا طلعته هسه اني اونلاين، سعره ب49 دولار، 50 دولار، وهنا سعره 8 دولارات، ويا ال tax يطلع 10 دولارات. فبصراحة حلوة الشغلات هواي حلوة. راح اعرضهن وحنشوف ايش نجيب عندنا فلوس. بالفيديو القادم ان شاء الله اعطيكم ال update مالته. هاي هسه كملنا. اريد هذا الفيديو يصعد، على مود اذا صعد هذا الفيديو نستمر بهيجي فيديوهات، نروح للاماكن هاي كلها، نشتري ونعرض اونلاين ونشوف شي نسوي فلوس. خليكم وياي الفيديو الجاي، لا تنسى ال subscribe، ال like، وفي امان الله. هاي الغراض اللي اشتريناها، ان شاء الله نربح بيها. طبعا ذني قسم ما بيهن ترجيع، فاشتريناها اغراض ذني ب85 دولار، نحاول نبيعهن ان شاء الله ونشوف. ف يعني اسوي لكم ال update ان شاء الله، التحديث بالفيديو القادم، نشوف ايش قد بعنا وشنو صار ويانا. خليكم ويانا الفيديو القادم ان شاء الله.